سلام على احلى واروع متابعي لقناه بسمة الحلويات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم بفيديو جديدة اللي هي عبارة عن صينية المولود الجديد. كانت طلبتها مني متابعه في الفيديو السابق اللي كان عبارة عن صينية العمرة، اللي ما شافوش يروحوا يشوفوا. حبيت اني نشاركها معكم، وكنت شاركت من قبل صينية المولود الجديد بحلويات اخرى متنوعة ومختلفة، بتوزيعات تقديمات صينية المولود الجديد. اللي ما شافش la vidéo نحطها لكم اسفل الفيديو روحوا شوفوها. هنا التصوير كان تصوير تاع short vidéo، ماهوش تصوير يوتيوب. حنعاود نحطها لكم des short vidéo، روحوا شوفوهم ودعموني، ديروا لي j'aime، تعليقات، بارطاجيو les vidéos اذا عجبكم. واذا عجبكم هذا النوع من السلسلات اللي هو عبارة عن صينيات الافراح والمناسبات الخاصة بالعمرة، الاعراس، الخطوبات، النفاسات، اكتبوا لي نعود نشارك معكم هذا النوع من الفيديوهات. هنا بعد ما حطت الصينية تاع القهوة وراها حطت الصينية تاع السماط. هنا في قسنطينه مشهورين بالسماط، كل واحد واش اللي يحب يحضر فيه. كاين اللي يحضر المحلبي، ال flan، البالوزة، الطبيخ، حلويات مختلفة، الشريك لازم يكون، وال dessert. هذا هو السماط. وشو هو السماط؟ وهنا العشاء تاع النفاس اللي كان عبارة عن جاري فريك، شخشوخه، سلطة وال dessert. هذه هي الصينية اللي كنت شاركتها معكم. وهنا في اخر الفيديو شاركت معكم مجموعة من الحلويات تاع المولود الجديد اللي هي عبارة عن طلبيات تاع الزبائن كنت حضرتها، حبيت اني نشاركها معكم تاخذوا افكار، يكون الفيديو متنوع وتهزوا منه افكار. نتمنى انه ينالوا اعجابكم. واخر الفيديو حطيت لكم نوع من الحلوى تاع الختانه تاع الطهارة اللي يحبوا يديروا العقيقة. هذه هي. وحبيت نجاوب ايضا على تساؤل يسالوني بزاف، يقولوا لي ندخلوا la chaîne ما نلقاوش les vidéos، نلقاو فيديوهات القصيرة les short vidéos. يدخلوا la chaîne بسمه الحلويات الحين تلقاو les short vidéos هما الاولين، ومن بعد تلقاو من فوق مكتوبة فيديو، تكليكيو في الفيديو يخرج لكم الفيديو تاع الوصفات هادو الصينيات. هذا هو التوضيح اللي كنت حابة نهضره لكم. وهذه هي الفيديو اللي كنت شاركتها معكم، نتمنى انها تنال اعجابكم. ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les partages وخليو لي تعليق. هذه هي، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. مشاهده ممتعة للفيديو، كملوه للاخير حنشوفوا انواع مختلفة تاع الحلويات. وسلام.